اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائك في هذه الساعة وفي كل وليا وحافظا وقاعدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرزك وتمتعه فيها طويلا بن علينا عجب افسرد امان حسین خشرا گم بنالینک زهرا نالگون است بنالینک حسینم غرق خون است کجا رفتن آن پاکیزه جانان کجا رفتن آن رعنا جوانان جوان ختم اکبر کجا رفت جوان رسم قاسم کجا رفت همه باری سفر بستند و رفتند مرا خونین جگر کردند و رفتند بسم الله الرحمن الرحیم السلام عليك يا أبا عبد الله السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن سيد الوسيين السلام عليك يا ابن فاطمة سيدة نساء العالمين السلام عليك يا ثار الله وبنصاره والبتر الموتور السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليكم مني جميعا سلام
الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار يا أبا عبد الله يا أبا عبد الله لقد أزمت الزرية فجلت وأزمت المصيبة بك عليك وعلى جميع أهل الإسلام وجلت وأزمت مصيبتك في السماوات على جميع أهل السماوات فلعن الله أمة أسست أساس الظلم والجور عليكم أهل البيت ولعن الله أمة دفعتكم عن مقامكم وأزالتكم عن مراتبكم التي رتبكم الله فيها ولعن الله أمة قتلتكم ولعن الله الممهدين لهم بالتمكين من قتالكم برئتوا إلى الله وإليكم منهم ومن أشياعهم وأتباعهم وأوليائهم يا أبا عبد الله يا أبا عبد الله إني سر لمن صالمكم وحرب لمن حاربكم إلى يوم القيامة ولعن الله آل زياد وآل مرمر ولعن الله بني أمية قاتبة ولعن الله ابن مرجان ولعن الله عمر بن سعد ولعن الله شمرا ولعن الله أمة أسرجت وألجمت وتلقبت لقتالك بأبي أنت وأمي لقد أزم مصابي بك وأسأل الله الذي أكرم ومقامك وأكرمني أن يرزقني طلب ثارك مع إمام منصور من أهل بيت محمد صلى الله عليه وآله اللهم اجعلني إنك مجيا بالحسين عليه السلام في الدنيا والآخرة يا أبا عبد الله يا أبا عبد الله إني أتقرب إلى الله وإلى رسوله وإلى أمير المؤمنين وإلى فاطمة وإلى الحسن وإليك بمبالاتك وبالبراءة ممن قاتل ونصب لك الحرب وبالبراءة ممن أسس أساس الظلم والجور عليكم وأبرموا إلى الله وإلى رسوله ممن أسس أساس ذلك وبنى عليه بنيانه
وجرى في ظلمه وجوره عليكم وعلى أشياعكم برئت إلى الله وإليكم منهم وأتقرب إلى الله ثم إليكم بمبالاتكم ومبالاة بليكم وبالبراءة من أعدائكم والناصبين لكم الحرب وبالبراءة من أشيائهم وأتباعهم إني سلم لمن صالمكم وحرب لمن حاربكم وبلي لمن بالاكم وعدو لمن آذاكم فأسأل الله الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقني البراءة من أعدائكم أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة وأن يثبت لي عندكم قدم صدق في الدنيا والآخرة وأسأله أن يبلغني المقام المحمود لكم عند الله وأن يرزقني تلب ثاركم مع إمام مهدي هدى ظاهر ناطق بالحق منكم وأسأل الله بحقكم وبالشعر الذي لكم عنده أن يعطيني بمصابكم أفضل ما يعطي مصابا بمصيبته مصيبة ما أعظمها وأعظم رزيتها في الإسلام وفي جميع السماوات والأرض اللهم اجعلني في مقام هذا ممن تنال منك سلامات ورحمة ومغفرة اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد ومماتي ممات محمد وآل محمد اللهم إن هذا يوم تبركت به بنو أمية وابن كنة الأكباد اللعين بن اللعين على لسانك بلسان نبيك صلى الله عليه وآله في كل موطن وموقف وقف فيه نبيك صلى الله عليه وآله اللهم الآن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية عليهم منك اللعنة أبد الآبدين وهذا يوم فريت به آل زياد
وآل مرفوع بقديم الحسين صلوات الله عليه اللهم فضائف عليهم اللعنة منك والأذى والألم اللهم إني أتقرب إليك في هذا اليوم وفي موقفي هذا وأيام حياتي بالبراءة منهم واللعنة عليهم وبالمبالاة لنبيك وآل نبيك عليهم السلام بنيت سرورته اللهم الآن أول الظالمين ظلمها محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك اللهم لعن الإصابة التي جاهدت الحسين وشايعت وبايعت وتابعت على قتله اللهم لعنهم جميعا بنيت سرمرتبه السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأربع التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين اللهم خص أنت أولا ظالم باللعن مني وابدأ به أولا ثم الثاني والثالث والرابع اللهم لعن يزيد خامسا والآن عبيد الله بن زياد وابن مرجان وعمر بن سعد وشمران وآل أبي سفيان وآل زياد وآل مروان إلى يوم القيامة اللهم لك الحمد حمد الشاكرين لك على مصابه الحمد لله على عظيم رزيتي اللهم ارزقني شفاعة الحسين يوم الورود وثبت لي قدم السير إنك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام برحمتك يا أرحم